بتبدأ الحكاية مع صاحب شركة برمجة شهير اسمه بيتر، ومعاه مراته مصممة الأزياء اللي اسمها ليزا. هما الاتنين كانوا في عرض فاشن وأزياء والحاجات دي، وكان واضح جدا إن بيتر بيموت في حاجة اسمها ليزا، باين أوي من نظرات عينيه، ودايما واقف جنبها ومش سايبها ومقدم لها كل الدعم والحب. المهم يعني بياخدها بعد كده العشاء، بيتعشوا هما الاتنين، والقعدة كانت رومانسية جدا. في الوقت ده ليزا تحسها كده من نظرات عينيها كانت عاوزة تقول حاجة لبيتر، فهي سألته سؤال كده غريب شوية. قالت له: لو أنت سبتني مثلا تحب تروح لمين؟ بيتر قال لها: أسيبك إزاي؟ أنا مش بحب أي حد غيرك في حياتي، وانت عارفه كده كويس يا ليزا. قالت له: انت ما قابلتش اي واحده كده ولا كده حسيت ناحيتها انك انت ميال ليها او بتحبها؟ بيتر قال لها: ايه الحكايه؟ ما انا قلت لك ان انا مش بحب حد غيرك، ومن ساعه ما اتجوزتك من 25 سنه ما دخلتش في اي علاقه مع اي حد تاني غيرك. فليزا لما سمعت الكلمتين دول سكتت، بس برضه كان واضح ان جواها حاجه نفسها تقولها لبيتر. وبيخلصوا الليله دي وبيروحوا بيسهروا سهره رومانسيه، وتاني يوم الصبح بيتر لما بيتكلم مع ليزا برضه بيحسها مش على طبيعتها، فبيسالها: هو ايه الحكايه؟ طب انت عاوزه تقولي لي حاجه؟ ليزا قالت له: لا مفيش حاجه، وسابته بعد كده علشان تسافر لايطاليا لحفله هتعرض فيها الازياء بتاعتها. وذهبت ليزا، وبعد اليوم ده بوقت مش كبير قوي بنعرف ان ليزا ماتت، وبنلاقي بيتر في حاله نفسيه وحشه جدا لانه زي ما قلنا كان بيحب ليزا جدا. المهم يعني جات له بنته ابيجايل، فبيتر راح لامم كل الهدوم بتاعت ليزا وكان عاوز يديها لبنته، ولكن بنته كانت رافضه تاخدهم. بعد كده بنته بتطلع ورقه من شوزه حمراء بتاعت مامتها وبتديها لبيتر، بتقول ان مامتها كانت سايبه له الورقه دي قبل ما تموت. فبيتر فتح الورقه كده لقى مكتوب فيها بحيره كومو. وفي اليوم ده بالليل بيتر بيجمع كل الحاجات بتاعت ليزا، اللابتوب بتاعها وتليفونها والورقه دي، لانه ما كانش فاهم حاجه. وفي نفس الوقت ده بتيجي رساله صوتيه على التليفون بتاع ليزا، فبيتر بيسمع الرساله دي بيلاقيها جايه من راجل، والرساله كانت رومانسيه جدا. الراجل ده كان بيقول فيها ليزا ان هي وحشاه جدا وانه نفسه يشوفها لانه ليه شهور ما شافهاش. بيتر في الوقت ده استغرب جدا وقال: ايه ده بقى؟ هو مين الراجل ده ويعرف ليزا منين وعاوز يشوفها ليه وماله كده سخن قوي في الكلام؟ فراح فاتح اللابتوب بتاع ليزا وفضل يقلب في الصور اللي فيه املا منه انه يوصل لاي حاجه توصله للراجل ده، ولكن كل الصور دي كانت صور عائليه خاصه بيهم هم، ما عدا فولدر كده مكتوب عليه الحب من بره. الفولدر ده لما بيتر حب يفتحه لقاه معمول بباسورد، فبيتر حاول يخمن الباسورد كذا مره لكن فشل. راح فتح فولدر تاني اسمه لندن، كانت ليزا متصوره فيه مع اصدقائها، ومن ضمن اصدقائها ده واحد اسمه رالف. بيتر بيبص على الصور كده لقى ان صديقها ده مقرب منها زياده عن اللزوم، فبيتر على طول شك فيه، وشكه زاد لما بص في رسائل الجيميل بتاعت ليزا، رساله رومانسيه جدا جايه من واحد اسمه رالف بيقول لها فيها ان هو نفسه يشوفها ويرجعوا الايام بتاعتهم والشقاوه بتاعتهم والكلام ده كله. فبيتر قال لك بس يبقى هو، وعلى طول راح المقر الشغل بتاع ليزا وفضل يزعق مع الشخص ده اللي اسمه رالف. قال له: انت ازاي بقى ليك علاقه بليزا؟ فرالف قال له: فعلا انا ليا علاقه بليزا، بس مش العلاقه اللي في دماغك دي. واتضايق جدا من بيتر ان هو فكر فيه بالشكل ده. مالك يا رالف عامل ليه كده؟ ما تجمد شويه. لا بص يا بيتر، انا عاوزك تتاكد انه مش هو ده. المهم يعني في الوقت ده صديقه تانية ليزا بتقول لبيتر ان ليزا كانت فعلا ليها علاقه بصديق، بس هم ما يعرفوش مين هو الشخص ده. فبيتر بيسيبهم ويمشي. بيرجع بيتكلم مع ابيجايل وبيقول لها ان هو شاكك ان مامتها كانت على علاقه مع حد تاني. فابيجايل على طول فزعت فيه وقالت له: عيب الكلام اللي انت بتقوله ده، وانا ما اسمحلكش انك تقول كده على امي، عار عليك ايها الوغد. فبيتر لما بيلاقي بنته مش مصدقاه بيرجع تاني لبيته وبيبعت رساله للشخص ده اللي بعت لها رساله على الايميل. قال له: الرساله بتاعتك وصلت، بس ما وصلتش لليزا، لان ليزا اللي انت تعرفها دي ما بقتش موجوده. وتاني يوم بيروح الشركه بتاعته وهو في حاله وحشه جدا. كل الناس اللي في الشركه بتاخد بالها ان بيتر في حاله نفسيه كده مش كويسه، مش هو ده بيتر اللي بيهزر وبيضحك اللي يعرفوه. وكل حد من الشركه كان بيحاول يتكلم معاه او يطمن عليه، بيتر كان بيصده وما كانش بيتكلم غير مع الناس اللي عاوز منها حاجه معينه، زي مثلا موظفه عنده خبيره تقنيه. بيتر طلب منها يعرف عنوان الشخص اللي بعت الرساله دي لليزا. هي في الاول ما كانتش موافقه لان ده غير قانوني، بس بيتر اقنعها، فراحت واخده الايميل بتاعه واشتغلت عليه علشان تعرف العنوان بتاعه. بعدها بشويه بتيجي رساله جديده لليزا. الشخص ده قال لها فيها ان هو مش مصدق انها ما بقتش موجوده، وكان فاكر ان ليزا بتتهرب منه، وقال لها: انت ليه بتعملي كده؟ ده احنا بنحب بعض، ما تخليش قصه حبنا تنتهي بالشكل الوحش ده. يا سلام، اي واد كده اعترف بكل حاجه، ده انت بيتر هيبلعك اللابتوب ده. على كل حال في الوقت ده بيخش موظف تاني لبيتر بيحاول يتكلم معاه ويطمن عليه. فبيتر قال له: بقول لك ايه، انت مش كنت شرطي قبل كده؟ تقدر تقول لي على مكان كويس اشتري منه مسدس؟ فالراجل ده اللي شغال عنده اخد الموضوع بضحك وقال له: لا ما تشتريش مسدسات، وراح سابه وخارج تقريبا خاف منه. ولكن في نفس هذه اللحظه الموظفه التقنيه اللي شغاله عند بيتر بتوصل للعنوان بتاع الشخص ده اللي بيبعت الرسائل، وبيتضح ان عنوانه فين؟ في ميلان اللي في ايطاليا، اللي لو نفتكر اخر مره شفنا فيها ليزا كانت رايحه ميلان في ايطاليا، كانت رايحه هناك علشان تقابل الشخص ده، ما كانتش رايحه علشان حاجه تبع الفاشون، كانت بتقول كده علشان تغفل بيتر. بس مش بس كده، حابب اقول لك ان المصايب لا تاتي فرضا. بيتر بعدها حاول ان هو يفتح الفولدر المقفول بباسورد ده وخمن باسوردات كتير، اخرهم اسم البحيره اللي مراته كاتباها له في الورقه. لما بيتر كتبها الفولدر فتح، وعايز اقول لك جوه الفولدر ده كان فيه بلاوي. ليزا كانت
محتفظه بكل الصور اللي اتصورتها مع الشخص ده جوه الفولدر ده، والصور كانت كتير جدا، معنى كده ان هم علاقتهم دي كان ليها وقت كبير. مش بس كده، ده معظم الصور مخله. وطبعا بيتر شاف وش الشخص ده. بيتر ما استحملش الصور اللي شافها، وعلى طول حجز على ميلان وسافر هناك وراح عند العنوان بتاع الشخص ده، وهناك فضل مستني لغايه ما الشخص ده نزل من عمارته، وبيتر فضل يمشي وراه. وهو بيتمشى وراه لقى الشخص ده سلم على واحده كده وبسها، وبعد كده كمل طريقه عادي لغايه ما وصل لكافيتيريا. جوه الكافيتيريا دي في ناس بتلعب شطرنج، وبيتضح ان الشخص ده اللي اسمه رالف بيحب الشطرنج. بيتر طبعا دخل وراه، فضل باصص له من بعيد، وبعدها سابه ومشي ورجع الاوتيل. هناك فتح لابتوب ليزا تاني وفضل يفلي في الصور كلها صوره صوره، والصور كانت صعبه جدا. مراته موثقه كل حاجه. ده كان مخلي بيتر مش عارف ينام الليل. ازاي مراته اللي كان عايش معاها ليه 25 سنه وبيحبها جدا، وكان فاكر ان هي كمان بتحبه، تعمل فيه ده كله ومن غير ما هو يشك فيها حتى. فقرر انه يعمل خطه صغيره كده علشان ينتقم بيها من رالف. وتاني يوم رالف لما بيروح المكان اللي بيلعب فيه شطرنج بيلاقي بيتر قاعد على نفس الترابيزه بتاعته بيلعب شطرنج. فرالف بيقف جنبه كده ويبص له. راح بيتر بص له كده وقال له انت محتاج الترابيزه دي ولا حاجه؟ رالف قال له لا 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 خليك، هي الخطه اللي انت بتلعب بيها دي الخطه الهنديه؟ بيتر قال له ايوه. رالف قال له تسمح لي العبك طيب؟ بيتر قال له يا سلام اتفضل. ورالف قعد مع بيتر علشان يلعبوا شطرنج. حلاوتك يا رالف وانت رايح له برجليك. المهم يعني رالف لما بيقعد معاه بيتر بيساله اسمه ايه، فرالف بيقول له رالف. بيتر قال له معلش استهجالي الاسم كده. فرالف راح استهجاه له. بيتر لقاها نفس الحروف بتاعت الشخص اللي بيبعت رسائل الايميل لمراته. يا بيتر انت بتتحنك، مصورة كلها ماليه اللاب بتاع مراتك، عايز تتاكد من الاسم علشان ما تظلمهوش مثلا؟ المهم يعني بيتر بيدردش معاه وبيعرف منه قصه حياته. بيطرح ان مامته اسبانيه وابوه انجليزي، وان رالف ده دائم التنقل حوالين الدول، ولكن في الاخر استقر في ميلان. بيتر قال له طب ما زرتش انجلترا؟ ده على فكره يعني المكان اللي هو عايش فيه. رالف قال له ايوه زرتها طبعا، وقال له كمان انه قابل عشيقه ليه هناك. بيتر قال له يا راجل مين دي بقى؟ رالف قال له ما اعرفش اسمها صدقني، بس كل اللي اعرفه ان هي ليها في الموضه. بيتر قال له اه تمام، ودي تعرفها ليك قد ايه؟ رالف قال له 10 سنين. لا 12 سنه. راح بيتر قال له 12 سنه تعرفها ليك 12 سنه؟ رالف قال له ايوه، وعايز اقول لك ان العلاقه بينه وبينها علاقه حب فعلا. وحكى له على اليوم اللي قابلها فيه وازاي اتعرفوا على بعض، كمان ازاي الموضوع اتطور بعد كده مع الوقت. وبيتر قاعد بيسمع كل الكلام ده على مراته وماسك نفسه بالعافيه. في نفس الوقت على الجانب التاني بنته بتروح له البيت لانها كانت بتتصل ببيتر كتير، لكن بيتر ما كانش بيرد عليها. وبالصدفه كده شافت التليفون بتاع مامتها وسمعت الرساله الصوتيه بتاعت رالف. وفي هذه اللحظه بنته ابيجايل تاكدت ان مامتها كانت بتخون ابوها. اهو علشان تتاكدي فينك يا بيتر، تيجي تقول لها عار عليك انت ايتها الواخده. المهم يعني اليوم ده بيعدي، وتاني يوم بيتر برضه بيروح يقابل رالف في نفس المكان، وده علشان يجمع معلومات اكتر ويعرف العلاقه بينهم كانت عامله ازاي وواصله لفين، وايه اللي حصل وايه التفاصيل بتاعت كل مره كانوا بيتقابلوا فيها. ورالف لما كان بيحكي له على كل مره كانوا بيتقابلوا فيها بيتر كان بيربط الاحداث ببعض. ورالف كان بيحاول يوصل لبيتر ان علاقته بليزا كانت علاقه رومانسيه جدا، وانهم فعلا بيحبوا بعض. يعني الموضوع ما كانش قائم على العلاقه بس، كان في كده بينهم شراره حب. فبيتر في الوقت ده كان بيفتكر مواقف لمراته لما كانت تبقى لسه راجعه من ميلان، وكانت بتبقى سعيده جدا. اتاريها ما كانتش بتبقى سعيده علشان شافت بيتر، كانت بتبقى سعيده علشان لسه راجعه من عند رالف. يا عيني عليك يا بيتر، متخزوق وفرحان. ورالف كان بيحكي لبيتر كل رحله طلعوها مع بعض، وبيتر كان يروح البيت يشوف الصور بتاعت الرحله دي. بمعنى اخر بيتر كان بيحس نفسه جوه الاحداث معاهم. فبيتر راح رامي له كلمه كده من تحت لتحت على انه غشاش. هو طبعا هنا يقصد انه كان بيضحك على ليزا، بس جابها له من ناحيه اللعب، لكن رالف قال له ان هو مش غشاش ودي مش طريقته في الحياه. في نفس هذه اللحظه رالف بيجي له اتصال من ليزا، فبيتر طبعا بيستغرب دي ليزا ميته. بس لما خرج ومشي وراه لقى ان رالف كان عمال بيتكلم في التليفون لكن محدش بيرد عليه. وبيطرح ان اللي اتصل بيه ده بنت بيتر ابيجايل، كانت اتصلت على الرقم ده علشان تسمع صوت الشخص اللي بعت لمامتها الرساله ده هيقول ايه، ولقت ان الشخص ده مشتاق جدا لمامتها. فابيجايل تاكدت ان مامتها كانت بتخون ابوها وقفلت السكه. واليوم ده بيعدي وبيتر بالليل برضه بيتفرج على الصور مره تانية. يا عم انت في ايه، انت حابب الصور دي ولا ايه؟ المهم يعني تاني يوم لما بيقابل رالف قال له على فكره انا جالي اتصال امبارح من الست اللي انا بحبها واللي بحكي لك عليها دي. عايز اقول لك يا بيتر اخويا ان الست دي اجمل ست في العالم انا شفتها. فبيتر راح مقرب عليه بوشه كده وهو جواه بركان. يسكت رالف؟ لا طبعا، ما هو مش فاهم اي حاجه. كمل برضه وصفه للست دي لبيتر وقال له ان الست دي هي الست الوحيده اللي انا حبيتها. بيتر قال له انت متاكد ان هي اللي اتصلت بيك؟ طيب سمعت صوتها؟ رالف قال له لا بس انا متاكد ان هي سمعت صوتي. وكان مبسوط جدا، وبيتر كان مبسوط جدا ان رالف اخيرا مضحوك عليه في حاجه، وهما الاثنين كانوا مبسيط. بس رالف بعد كده قال كلمتين مش حلوين خالص. قال لبيتر الست دي عامله زي الحصان، ان ما كنتش تعرف تسيطر على الحصان مش هتعرف تسيطر عليها. هو ما قالش كده بالظبط بس ما ينفعش اقول اللي هو قاله. المهم يعني بعد كده رالف قال لبيتر كش مالك. راح بيتر رمي له الشطرنج كله على الارض، طبعا اعتراضا على الكلام اللي قاله على مراته، مش اعتراضا ان هو خسر على اللعبه. بس رالف كان فاهم ان بيتر كان معترض علشان خسر في اللعبه. وبيتر سابه وخرج بعد كده، وبالصدفه وهو ماشي في الشارع بيلاقي مين؟ بنته ابيجايل جايه له ميلان. قالت له ان هي سمعت
سمعت الرساله اللي على تليفون مامتها وانها اتصلت بالشخص ده وسمعت صوته، وكمان هي جايه له ميلان علشان خايفه عليه لاحسن يعمل اي حاجه كده ولا كده يودي نفسه في داهيه، وكانت عاوزاه يرجع معاها تاني انجلترا. لكن بيتر كان متضايق جدا وقال انا مش همشي من هنا غير لما اخد حقي، ازاي يعني اسيبه وامشي؟ واخدها البيت بعد كده ووراها كل الصور بتاعت مامتها مع الشخص ده. يخرب بيتك ايه اللي انت بتعمله ده؟ مش بس كده سيادتك، ده وراها كل الرسائل بتاعته، ولكن بنته ما كانتش مستحمله تقرا الرسائل ولا تشوف الصور، بس برضه بيتر مع ذلك اصر ان هو يقرا لها الرسائل. فبنته قالت له هو انت اللي كنت بترد عليه في الرسائل دي؟ انت اللي كنت بتكتب مكان ليزا؟ بيتر قال لها ايوه، انا بلعب بيه علشان اعذبه وانتقم منه. بنته قالت له ما ينفعش كده، ويا ريت تنسى الموضوع وترجع تعيش حياتك عادي، اللي حصل حصل ومش هتقدر تغير فيه اي حاجه، وليزا خلاص ماتت، فاللي بتعمله ده كله ملهوش اي لازمه. ولكن بيتر ما كانش مقتنع بالكلام ده كله، كل اللي في دماغه ان هو ينتقم من الشخص ده، وفعلا راح له عند بيته علشان يقتله. ولكن بيتر لما دخل البيت هناك اتفاجئ ان رالف ده البواب بتاع العماره. ايوه زي ما بقول لك كده. رالف لما شاف بيتر اتخض خضه زي الفل، لان بيتر كان بيتسحب وراه من غير صوت. فرالف رحب بيه وكان عاوز يديله هديه، وقال له تعالى علشان اديك الهديه. فاخد فوره تانيه وراح عند صندوق علشان يطلع له الهديه بتاعته. في نفس الوقت ده بيتر مسك شاكوش علشان يقتل رالف، ولكن بيتر ما قدرش يعمل كده. في الوقت ده رالف كان طلع له الهديه واللي كانت عباره عن سلحفه، فبيتر راح سايب له السلحفه وسابه ومشي، وراح راجع على الاوتيل. هناك قابل بنته كانت نازله ورايحه المطار علشان ترجع بلدها، وترجت بيتر للمره الثانيه انه يسيب الموضوع ده وينساه، بس برضه بيتر ما رضيش وسابها تمشي لوحدها. وطلع فتح اللابتوب بتاع ليزا وبعت رساله لرالف ان ليزا يعني هتقابله في الفندق اللي كانوا بيتقابلوا فيه على طول. ورالف اول ما شاف الرساله ما كانش مصدق نفسه، اخيرا هيشوف الست اللي بيحبها. واتصل ببيتر وقال له ان هو عاوز يعزمه على العشاء ويعرفه كمان على الست اللي بيحبها. يا رالف لو تعرف اللي فيها، يا رالف لو تعرف. المهم يعني قال لبيتر بس قبلها ان هو يجي له البيت علشان عاوزه في حاجه. فبيتر تاني يوم الصبح راح له. رالف اخده وطلعه شقه من الشقق اللي في العماره اللي هو فيها دي فاضيه وما فيهاش حد، وفاهم بيتر ان ظروفه الماديه مش قد كده، وانه يعني محتاج شويه فلوس علشان يظبط عشوه حلوه رومانسيه للست دي اللي بيحبها وهيقابلها. فبيتر في الوقت ده قال ايه ده بقى، هو ده اللي مراتي خانتني معاه؟ شخص فاشل وبيستلف الفلوس من الناس. وبعدها بيتر طلع له مبلغ مالي واداهوله وقال له عيش حياتك يا رالف، هات اللي انت عاوزه واعمل اللي انت عاوزه. فرالف بيشتري بدله جديده وبيظبط نفسه كده وبيروح الميعاد بتاعه في الفندق. ولكن لما بيروح على الترابيزه اللي المفروض ليزا مستنيه عليها بيتفاجئ ان اللي مستنيه بيتر. بيتر جال له جنب رهنتي وقال له اسف يا رالف، ليزا مش هتيجي لان ليزا يا رالف ماتت، واللي هي بالمناسبه تبقى مراتي. طبعا رالف كل ده واقف مصدوم. رالف قال له ماتت ازاي؟ بيتر قال له ماتت بالكانسر، وقال له ان هو اللي كان بيبعت له رسائل مكان ليزا، وده علشان يلعبه شويه. وهنا بقى جه وقت بيتر ان هو يحكي لرالف ايه اللي حصل لليزا في ايامها الاخيره. قال له ان حالتها الصحيه كانت وحشه جدا، وان هو شخصيا ما كانش يعرف موضوع مرضها ده غير بعد فوات الاوان، وده لان ليزا برضه كانت مخبيه عليه، وبرضه ما كانتش عاوزه تتعالج علشان شكلها ما يبقاش وحش، لان ليزا اهم حاجه عندها شكلها، فمستعده انها تضحي بحياتها في سبيل ان شكلها يبقى كويس، وده السبب الرئيسي اللي خلاها ما تتعالجش. بيتر بيقول لرالف ان هو غاضب جدا من مراته انها خبت عليه موضوع مرضها. طيب معلش يعني كنت عاوز افكرك ان في خيانه كمان. المهم يعني رالف قال له ايه يعني احتفاظها بمظهرها الحلو ده مش جريمه، وقال له على فكره هي كانت متوقعه موضوع موتها ده. بيتر قال له ايه هو انت كنت عارف؟ رالف قال له ايوه، كمان قال له ان كل اللي عملته ده هو الصح. بيتر قال له انت غبي يا ابني ولا ايه؟ اللي عملته ده عكس الصح. رالف قال له هي عاشت حياتها زي ما هي عايزه بطريقتها. بيتر قال له طريقه ايه وحياتها ايه؟ طيب وبالنسبه لمستقبلها ده ما فكرتش فيه ليه؟ وقال له على ايامها الاخيره اللي كانت تعبانه فيها جدا. وفي الوقت ده بيتر بيفتكر ذكرى كده لمراته في اخر ايامها، كان قاعد جنبها وطلع لها ورقه وقال لها اكتبي فيها اكتر مكان كنت سعيده فيه، وانا كمان هكتب اكتر مكان كنت سعيد فيه، ولو احنا الاثنين كتبنا نفس المكان يبقى المكان ده احنا الاثنين عشنا فيه اكتر لحظات سعيده في حياتنا. فليزا في الوقت ده تنحت شويه وما رضتش تكتب اسم المكان اللي حست فيه باكتر لحظات سعادتها. اخ منك انت يا ليزا، حتى وانت هتخلص ايه هتتخاف يا سي. المهم يعني مجمل الحوار اللي دار بينهم، رالف كان عاوز يوضح لبيتر ان علاقته بليزا كانت علاقه غراميه وكان بيحبها فعلا، وانها هي كمان كانت بتحبه، ويشهد على ده المواقف المختلفه اللي حصلت بين بيتر وليزا وبين رالف وليزا. وبيتر في الوقت ده بدا يدرك الكلام بتاع رالف، وبدا يدرك ان فعلا مراته كانت بتحب رالف. ده ادركه لما ربط المواقف اللي فاتت كلها ببعض. كمان رالف قال له ان ليزا كانت عارفه حقيقته اللي هي يعني ظروفه الماديه اللي ما كانتش كويسه، وقال له ان ليزا كمان سددت كل الفلوس اللي كانت عليه. ده معناه ان ليزا كانت بتحبه بجد وكانت واخداه على عيبه يعني. وبيتر لما سمع الكلمتين دول ساب رالف وقام ومشي، وبيسافر وبيرجع انجلترا وبيروح بيته وبينام على سريره. وفي الوقت ده بيسمع صوت مراته ليزا بتقول له انه يسيبها تمشي وينساها. وبعدها بشويه وقت بيتر بيعمل حفل تأبين لمراته ليزا، والغريبه انه بيعزم فيه رالف، ورالف بيلبي الدعوه وبيجي، وطبعا بيقول الخطبه بتاعته واللي كانت يعني خطبه فيها سنه او سنتين من الرومانسيه، لان كان فيها شجن كده من ناحيه ليزا. وبيتر قاعد جنبه ماسك نفسه بالعافيه وبيقول انا ايه اللي
اللي خلاني اتجننت ودعيته. ما هو فعلا انت ايه اللي انت بتعمله ده اساسا. المهم رالف بيخلص الخطبه بتاعته وبعد كده بيتر بيقوم علشان يقول الخطبه بتاعته هو كمان، وكان ناوي كده يقول كلمتين مش كويسين في حق رالف، وتقريبا كان ناوي يفضح مراته قدام الناس اللي قاعده دي كلها. ولكن تقدر تقول ان بنته ابيجايل تدخلت في الوقت المناسب، وقفت بيتر قبل ما يقول اي حاجه، ده كله بنظره عينيها ليه من غير ما تقول له اي حاجه. وبيتر فهمها وفعلا ما رضيش يقول اي حاجه، ده غير كمان انه رحب برالف قدام الناس كلها. بس في الاخر عمل توست باسم بنته ابيجايل، بمعنى يعني ان بنته هي اللي باقيه له، وان مراته دي خلاص ذكرى وانتهت. بيقعد بعد كده مع بنته في مكان عام وبيقول لها ان هو فهم طبيعه العلاقه اللي كانت بين ليزا وبين رالف، ولكن طبعا الموضوع صعب عليه جدا انه يبقى متجوز مراته ل 25 سنه منهم 12 سنه بتخونه. طيب ليه كملت معاه؟ بنته قالت له علشان كانت بتحبك انت كمان، فما كانتش قادره تسيبك ولا تسيب رالف لانها كانت بتحبه هو كمان. بقول لك ايه يا ابيجايل، اوعي تفهمك للحته دي مخوفني منك. على كل حال لغايه هنا الحكايه بتنتهي. يا ريت بقى تدوس على اللايك وتعمل كومنت وشير علشان الفيديو ينتشر بشكل اوسع. كمان لو انت اول مره تسمعني ومش مشترك او مش عامل فولو فما ينفعش كده يعني، اشترك واعمل فولو وفعل الجرس كمان علشان تجيلك اشعارات بكل فيديو انا بنزله جديد. مستنيكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. سامي زوزو.